سلام سلام ناس الغزالين، ça va؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير، اموركم هانيه. اليوم جيت التحضيرات قبل العرس قبل بنهار. كانوا هاد التحضيرات هادو ديال الحمام وشنو جيت ندير في الصالون و les services اللي درت وبزاف ديال الحوايج غادي نبارطاجيهم معكم في هاد la vidéo، ونخلي لكم في صندوق الوصف النمرة ديال التليفون ديال السيدة اللي vraiment كيتستاهل انكم تجيو ليه. هنايا هاد الدخلة كتلقاو هاد le style هذا، الماء ورد، الماء زيت ديال le corps، الناس اللي كتبغي دير un massage فاش كتساليو من الحمام. وهنايا الحمام لداخل، les produits اللي كيستعملوا ديال la marque Natus، vraiment les produits de luxe، عجبوني بزاف، شي حاجة اللي magnifique. مزو كيزوقوا لكم الحمام بحال اللي كتشوفوا، ال design ديالو زوين، رخامه، كيعطوكم الكيس. المهم انا درت حمام royal، صافي، حمام royal هو اللي درت. هنايا الخزامه، مزوقين بالخزامه، والريحه ديال الحمام ملي كتدخلوا له تشموا واحد الريحة طيبه، يا سلام. هنايا سطيله ديال، المهم مشات ليا السميه، سمحوا لي. المهم على طرف لساني. صافي خرجت من الحمام. ما لقيت له حتى شي وصف، vraiment واحد الحمام royal. اول مرة كندير حمام royal، royal يعني ملكي بامتياز 100%. كلشي فيه، les produits، السيدة اللي كتحك لك، ال massage، ال gommage، كلشي فيه، تبارك الله عليهم، rien à dire. انا عاد خرجت دابا، كلشي نقي ما شاء الله، كلشي نقي، ما عندي ما نقول، تبارك الله. ابدعوا، خدموا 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 بزاف. البروتوكول ديال الحمام royal وبوحديكم بحال بارطاجيتو معكم، زوين في ال design ديالو، في كل شيء. merci beaucoup، تبارك الله عليك. بعد ما كتخرجوا من الحمام كتوجد لكم tisane ديالكم، يا سلام، بعقلو، المذاق ديالو رائع. غادي نبارطاجي معكم كلشي. tisane واعر، بنين وزوين، و le goût ديالو بحال تنقولوا مهم العشوب، يا سلام، في واحد الريحة خطيرة. هنايا دزت مباشرة soin visage، بحال اللي كتشوفوا وجهي قبله، وجهي واكل الدق، صافي longtemps ما درتش شي skin care ولا شي روتين هكا البشرة باش نرتاحها شي شويه، اللي vraiment واكله الدق. نتوما عارفين مع الشمس، مع البرد، مع الريح، يعني كيكونوا عوامل اللي تيخليو البشرة ديالنا تعيا. وكنصحكم باش تبداو تعتنيو بالبشره ديالكم، ضروري ما تعتنيو بالبشره ديالكم، ما يمكنش، ما خصكمش تغفلوا عليها، ضروري من les produits، ال gommage، كلشي. هنا دارت ليا ال gommage ودارت لي في العوينات الماء ورد، وهنايا كدير ليا un petit massage، من بعد كتمسح ليا وجهي وكدير ليا هنا، راه déjà حيدات ليا les points noirs، c'est bon. عاد دارت ليا هاد le masque اللي كيسد les pores، صافي. المهم le protocole ديالهم عجبني، normal. ومن بعد كدير لكم ماساج في البلايص اللي كيكونوا تحلوا منهم مسامات، ومن بعد ما كتغسل لكم الماسك كدير لكم سيروم. هذا السيروم مغذي، قالت لي السيدة زوين بزاف، يعني une fois درتو اليوم في البشرة ديالي تابسوربا بزاف دغيا دغيا. مهم وهنايا من بعد دارت ليا l'écran، قلتها ليها في la vidéo، قلت لها درتي لي l'écran، قالت لي انا عاد درتو لك دابا، حتى هو l'éclat ديالو زوينه. هنايا كنشوف l'éclat اللي جاتني البشرة واعر، البشرة ديالي ولات رطيطبه ولا زوينه. يعني كنصحكم تجيو لعندهم وتجربوا حتى skin care manuel كيديروه زوين. انا الحجبان ديالي قبل وبعد، هنا صايباتهم لي السيده، قدات ليا الفورمه، يا سلام. سالينا، بعد ما سالينا قلت لها خليني ناخذ مقتطفات ديال les produits اللي عندكم. انا ما استعملتش ليا ال bio ديال Natus، انا استعملت ليا la gamme اللي الثانية اللي هي هذه، mais Natus. حتى هي معروفة بال skin care ديالها الزوينه، وتبارك الله عليهم، ابداع عندهم في les produits ديال Natus واعرين، وحتى la gamme استعملت ليا حتى هي زوينة ومعروفه. هنايا البلاصة تن partager ها معكم، voilà. وهنايا هذيك la salle كاينه الفوق، هنا هبطت لتحت البلاصة اللي كيجلسوا فيها، بحال كنقولوا حنايا ملي كتكون شي عروسه ولا شي حاجة بغات تاخذ راحتها كيجيبوها لداك l'espace. هنا l'espace ديال الصالون، دخلت من الجهة الاخرى. هنايا كينشفوا ليا شعري بحكم انني déjà دايرة بروتين، وكيصايبوه ليا، صايباتو ليا مقلوب، جا رائع. انا غادي ن partager معاكم ستوريا باش تشوفوا، تبارك الله عليها السيدة اللي كتخدم ليها، يا سلام. وكيف قلت لكم الصالون ضروري ما تجيو ليه. شوفوا l'éclat ديال وجهي كي ولا رائع، la brillance اللي في شعري، يا سلام. les produits اللي كيغسلوا لكم بيهم كتخرجوا جداد، كتخرجوا جدادين، كتحسوا بواحد الراحة راه ما يمكنش، واحد الراحة في شكل كتحسوا بها فاش كتخرجوا من عندهم. هنايا دزت مباشرة ن partager معكم البروتوكول ديال بيديكور، رجيلات، الفوطه، كلشي عندهم واحد النظام. مولات الشري رد البال لكلشي، vraiment قالت لك كلشي عندي، واي حاجة كتبان ليها خاصها تضيفها كديرها، كيجي داكشي زوين. هنا un produit داروا ليا مع الماء، الريحة ديالو ديال الشوكولا والقهوه، عرفتوا le mélange ديال الشوكولا والقهوة راه ما يمكنش، راه تاكلوه تاكلوه واعر. هنايا رجيلاتي قبله كتحيد ليا ال permanent بحال اللي كتشوفوا. كان كيحسب ليها pose normale، ساعة قلت ليها permanent باش عاد حيداته ليا بطريقة اللي ما ضراتش ليا الضفرات ديالي. وهنايا كتبردهم ليا بحال اللي كتشوفوا. وكتحكم، كنحاول نزرب بالبروتوكول، c'est bon، كنحاول نزرب بالبروتوكول باش ما تملوش من la vidéo، حيت la vidéo مازال طويلة. هنايا les amis كدير ليا ال gommage، كثرات ليا ال gommage. ال gommage كيرطب الرجلين وكيعطيهم واحد l'éclat اللي زوينة بزاف، رائع. المهم انا بعدا كيعجبني ال gommage هذاك، gommage و masque، يعني فيه déjà كلشي وتيرطب في نفس الوقت. هنا ضفاري بحال اللي كتشوفوا، صافي. من بعد كدير ليا تصبغهم ليا، اختاريت une couleur اللي هاد المرة بغيت نبدل شي شوية، couleur flashy ترى بحال اللي كتشوفوا، كيجي رائع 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 رائع، كتولي تبان رجلكم نقيقيه و la couleur كتجي عاطيه عاطيه عاطيه، و surtout انها ديال هاد الوقت الصيفية. وهنا من بعد ما ساليت خديت لكم مقتطفات من الصالون، كل حاجة partagé تها معاكم. هنايا مولات الشي تتقولي واش بنت ما بنتش، لا ماشي مشكل واخا تباني. ال soin ديال الشعر، les ampoules، هنايا كاينه une autre gamme، هنايا هادو كاملين ديال ال soin، c'est bon، يعني خاصين بال soin. les vernis les amis عندها كاع les couleurs، كلشي عندها تبارك الله، كاع الالوان جابتهم، permanent او pose normale، يعني اللي بغيتو c'est bon، اي حاجة بغيتوها تلقاوها عندها. les couleurs، le choix معتبر، le choix كامل عندها. وهنا les stickers ولا ماشي تقولوا لهم اللي تتزوقوا بهم الضفيرات ديالكم باش كتخرجوا كتشعلوا. vraiment عندها الناس professionnels تيخدموا تبارك الله، اي حاجة بغيتوها راه غادي يحاولوا يصايبوها لكم ب le style اللي بغيتو نتوما. المهم داكشي اللي كتبغيو غيديروا لكم. هنايا ال pédicure، ال manucure وال pédicure. وهنايا هذه الصالون دايرة عفوا واحد le coin ديال شي يقولوا ليها make-up العريسات، الناس اللي باغا دير make-up. les produits راه ما عندهاش غير هادو، عندها d'autres، غير كنت زربت عليها باش جيت، كان ديك الساعات ما دارتهمش. mais الناس اللي باغيين راه déjà غادي يكونوا عندها les produits، عندها les produits déjà. نتوما ديك الساعات فاش غتعلموها راه غادي تجيب. هنايا الصبايغ، وهنايا البلاصة ديال الماساج. C'est bon، نتوما اللي غادي تكونوا بغيتو غادي تقولوه ليها. السيدة كتصنت واي حاجة تتحضرها، يعني واحد السيدة اللي حلوة حلوة زوينة بزاف والظريفه، الله يعمر ليها الدار، رائعة رائعه. المهم مدام هند الغزالة كنبوسك بوسات كبار من هذا الفيديو. تنتمنى انكم تمشيو عندها، vraiment تتستاهل. les produits ديال ناتوس كتخدم بهم، كذلك حتى الماساج حيت ديال la salle ديال الماساج. صافي بارطاجيتها معاكم عن قرب باش تشوفوها. la salle، les salles كامل عندها زوينين، وبحال قلت لكم الصالون الكبير واري، وزائد انه على ال chantier قريب. Coucou les amis، هذه هي الغزالة هندو مولات الصالون، très gentille، زوينة بزاف. وقت ما جيتو غادي تلقاوها ترحب بكم و le service rien à dire. Merci beaucoup ma chérie، merci حبيبه ديالي. هبطت لتحت باش نبارطاجي معكم الحمام اللي عندها لتحت. ال partage اللي بارطاجيت معكم déjà الحمام ديال ال royal، الا بغات السيدة تاخذ راحتها كاين بوحدو. Déjà بارطاجيتو معكم، ودابا نبارطاجي معكم الحمام اللي كاين لتحت اللي تقدروا تجيو équipe ولا شي حاجه، تبارك الله عندها كبير. المهم خليكم معايا باش هذا l'espace ديال الحمام الثاني، حيت normalement كاين عندها ال royal اللي هو اللي غسلت فيه انا وبارطاجيتو معكم، وهذا الناس اللي تيكونوا individuel ولا كيكونوا un groupe بزاف كيبغيو يجلسوا يتمرحوا، كاين un espace اللي هو هذا دايرة لكم لتحت. صافي المهم هي خدمة على ال design، خدمة على كلشي. الا جيتو غادي تمرحوا، غادي يعجبكم الحمام، تجلسوا فين ما بغيتو. هنايا فاش كتكونوا ساليتو الحمام كتبغيو تجلسوا تبدلوا عليكم ولا شي حاجه، وهنايا الحمام من الداخل، بغيتو تجلسوا على الرخامه تحك لكم السيده، بغيتو تجلسوا على الكريسي، المهم علاش ما بغيتو تتلقاوها حاضره ناظره معاكم. صافي دايرة لكم بزاف ديال البلايص. هذا حمام غير هو داخل معاه ال moderne. كتطلقوا الماء كتلقاو السخون والبارد، كتغسلوا مع راساتكم مزيان. وهنايا دايرة لكم الصونا، الناس اللي بغاو يسخنوا عاد ديك الساعة دخلوا يحكوا اللي بان لكم. بغيتو تكونوا بوحدكم معكم الطيابه، جيبوا حوايجكم ما تجيبوش، تعطيكم هي اللي بان لكم. هنايا النهار الثاني les amis، واللي هو نهار ديال العرس. دار النزاهة هي القاعة اللي كنت الدار فيها. وهنايا غير والو رسول الله. قريقشات اللي كاينو لويزات شوية ديال هذا، المهم شوية شوية. وهنايا. عصير ديال ال fraise وحليوات، وما نساش ندير لكم. حبيبي يا حبيبي، احنا بالعرض نقولوا والزين اللي في سطاوي هاني هنا كنحاول وتكايسي ويا العمالة هذا ما يحلم ولانا تكايسي ويا النقاشة وتيلاتي على يدياتي. زيد شوية وشوية شوية، زيد شوية شوية. تبارك الله عليك. تحية كبيرة لك. merci beaucoup. نهار كبير هذا اللي شفناك. ربي يخليك، شكرا شكرا.